انت تريد توك توك؟ عمي عمي، تريد توك توك؟ شنو السالفة؟ واحد ورا اللاخ، ما تشوفون ما حد معبركم. ها جداها، ايش تسوي هنا؟ منو جبار؟ برأيك ايش دا اسوي؟ من ورا صاحبك دعبله خرب سيارتي، فمنتظر كية التوادة، دا اروح سوق مريدي. يا كية، ما تدري صاير حادث سير مسدود الشارع، ما حتلقى كية هسه. تعال انا وصلك. ويش قاعد ناوي تحطني؟ اخطك شنو؟ لا عيب، احنا اهل، لا تقول هيك. هاخذ منك 3000. 1000 ماكو غير. 1000 شنو؟ الشارع مسدود، اصير قحف. هذا اخر اللي عندي. امري لله، اسعد يلا. صدق جداحة، ايش عندك رايح السوق مريدي؟ هيج بس افتح واشوف العالم. عايف الدنيا كلها رايح السوق مريدي؟ بصراحة اني اطلب واحد فلوس، دا اخذها منه. ايش قد ما اخذ منك؟ اخذ مني 1,000,000. سؤال للفضول، صار ايش قد نعطيه اياه؟ صار له سنتين. سلم لي، احلم يرجع له. رجعها ورجله على راسي. جداحة تحتاجني وياك؟ أنا حدبرها، بس أنت انتظرني بالتوك توك أكمل وأجي. كريم وين فلوسي؟ يقولون بالأول السلام عليكم. لا سلام على بطيخ، أريد فلوسي 1,000,000. يا فلوس يا بطيخ، ما عندك شي يمي. شنو لك إذا ما جبتها هسه اسحلك بالقاع قدام العالم. أنت رجال قاضي، شنو تسوي بالله؟ اوقف لي. تضربني؟ وقف لي يا ولد، طلعوا اليوم ما تطلع عايش. شنو مسبب ولدك؟ هذا تأخر جداحة. جبار جبار، اطفر بسرعة. خير صاير يبو، اطفر. الله ستر بس معروفة. ايش قلت لك جداحة؟ هذول الناس باطلة مستعدين يقتلوك ولا يرجعون فلوسك. سلام الله يعوضك. يلا هسه وين وصلك؟ وديني النهضة، اعطيك 5، اكو واحد طلبه 1,000,000 واريد اخذها. ما تجوز؟ لا تخاف، هالمرة هذا خوش رجال، بس صار له 5 سنين مدافع.